تمزقات العضلة الصدرية الكبيرة. أصبحت تمزقات العضلة الصدرية الكبيرة أكثر شيوعًا من السابق، نتيجة لزيادة نسبة المشاركة في تدريبات كمال الأجسام ورفع الأثقال. الصدرية الكبيرة هي عضلة كبيرة وقوية توجد في الجزء الأمامي العلوي من الصدر، تدور الذراع إلى الداخل وتقربه من الجسم. تنشأ من عظم القرقوة وعظمة القص وترتكز على عظم العضد. تتكون من قسمين: القسم الترقوي والقسم القصي. يكون التمزق إما جزئي حيث تتمزق بعض الألياف والبعض الآخر يبقى سليماً، أو تمزق كامل في العضلة أو الوتر. يمكن أن يحدث التمزق في منشأ العضلة وهو شكل نادر جداً، أو في بطن العضلة، أو مكان اتصال العضلة بالوتر، أو ضمن الوتر، أو من مرتكز الوتر على العضد مع أو بدون انقلاع عظمي وهو الأكثر شيوعاً. الأسباب: يحدث تمزق الصدرية الكبيرة عادة عندما تنقبض العضلة قسرياً وهي في وضع التمدد، أو عندما تتعرض لقوة أكبر مما يمكنها تحمله. يمكن أن يحدث هذا أثناء التدرب على رفع الأثقال عند أداء تمرين الصدر المستوي على البنش أو أداء تمرين المطرقة للصدر. يمكن أن يحدث التمزق أيضاً في الرياضات الأخرى العنيفة مثل المصارعة أو الملاكمة، أو بشكل أقل شيوعاً بسبب الصدمات الشديدة مثل السقوط على ذراع ممدودة والحوادث. من المعروف أن استخدام الستيرويدات المنشطة يمكن أن يضعف الوتر، ويعتقد أنه يساهم في العديد من حالات تمزق العضلة الصدرية الكبيرة عند لاعبي كمال الأجسام ورفع الأثقال. الأعراض: صوت طقة مسموعة في الصدر أو الكتف وقت الإصابة، ألم في مقدمة الكتف، صعوبة في رفع الكتف والذراع، كدمات أو تورم في مقدمة الكتف أو في الصدر والذراع، تشوه في شكل الصدر في الجانب المصاب. التشخيص: سيسألك طبيبك كيف بدأ الألم وتحدد الحركة. عادة ما يؤدي وصفك لآلية إصابتك وأعراضك إلى توجيه الطبيب للاشتباه في أن الصدرية قد تمزقت. سيجري فحصاً سريرياً بدنياً دقيقاً. يجب إجراء أشعة سينية للبحث عن قطعة عظمية منقطعة مع الوتر أو كسر أو خلع مرتبط به. يمكن أن يكون الفحص بالأمواج فوق الصوتية مفيد لتقييم وجود تمزق أو انسحاب الوتر نظراً لتكلفتها المنخفضة نسبياً وتوفرها السريع. يعتبر التصوير بالرنين المغناطيسي MRI طريقة التصوير المثالية. يمكن أن يساعد في تحديد موقع الإصابة وشدة الإصابة والتمييز بين التمزقات الحادة أو المزمنة، الكاملة أو الجزئية. العلاج: يجب أن يؤخذ العلاج الغير الجراحي في الاعتبار عند المرضى كبار السن أو الذين يعانون من تمزق جزئي أو تمزق في بطن العضلة. سيطلب منك طبيبك ارتداء الوشاح المعلق للذراع. يساعد الوشاح في الحفاظ على ذراعك وكتفك ثابتين للسماح للتمزق بالشفاء. عادة يتم ارتداء الوشاح لمدة 4 إلى 8 أسابيع. يمكنك استخدام الثلج للمساعدة في السيطرة على الألم وتقليل التورم في كتفك وصدرك. يجب وضع الثلج لمدة 10 إلى 15 دقيقة عدة مرات كل يوم. قد يوصي الطبيب بمسكنات الألم ومرخيات العضلات. العلاج الطبيعي مهم جدا في علاج التمزقات الصدرية الكبيرة. من المرجح أن يبدأ بعد 3 إلى 4 أسابيع للتمزقات الجزئية، بينما يتطلب التمزق الكامل مزيدا من الراحة والتثبيت، لذلك سيبدأ العلاج الطبيعي بعد حوالي 6 أسابيع من الإصابة. ستلتزم بالعلاج الطبيعي لمدة 4 إلى 8 أسابيع. يمكنك إرخاء العضلة الصدرية بالتدليك الذاتي للقفص الصدري. غالبا ما تتحسن الأعراض مثل الألم وتحدد الحركة نتيجة لذلك. العلاج الجراحي: العلاج الأساسي للتمزقات الكاملة بشكل عام هو الجراحة. القرار بتوقيت الجراحة وأي من التمزقات مرشحة للعلاج الجراحي يعتمد على نوع التمزق وعمره ومدى انسحاب العضلة ودرجة نشاط وفاعلية المريض. في التمزقات الحادة لأقل من 3 أشهر، في حال تمزق الوتر يجب الترميم بأسرع وقت ممكن. في حال تمزق مستوى الوصل الوتري العضلي لا يمكنك إصلاح العضلة بشكل مباشر، لذلك انتظر بعض الوقت حتى يحدث تليف على جانبي التمزق. تمزق بطن العضلة نادر للغاية ويكاد يكون من المستحيل إصلاحه، ولكن يمكن أن ننتظر بعض الوقت حتى يحدث تليف على جانبي التمزق والدعم بطعم وتري. بالنسبة للتمزقات المزمنة لأكثر من 3 أشهر تقريبا،
في تمزق الوتر، إذا لم يتجاوز انسحاب الوتر خط الحلمة فعادة ما يمكن إجراء الترميم المباشر، أما إذا تجاوز خط الحلمة فنحتاج إلى التصنيع باستخدام طعم وتري. في حال تمزق الوصل الوتري العضلي وتمزق بطن العضلة، الإصلاح باستخدام خيوط خاصة قوية أو تدعيم بطعم وتري. إعادة التأهيل بعد الجراحة. سيبقى ذراعك في الوشاح المعلق لمدة 4 إلى 6 أسابيع حسب نوع الإصلاح ونمط التمزق لحماية الأنسجة التي تم إصلاحها حتى تلتئم. تبدأ التمارين النواسية على الفور. حرك ذراعك بشكل دائري باتجاه عقارب الساعة ثم عكس اتجاه عقارب الساعة. تكرر من 10 إلى 15 مرة. قم بإجراء 3 جلسات في اليوم. سيبدأ العلاج الطبيعي بعد حوالي 3 إلى 4 أسابيع من الجراحة. تستطيع قيادة السيارة بعد 6 إلى 8 أسابيع تقريبا من الجراحة. يمكنك العودة إلى العمل اليدوي بعد الجراحة ب3 أشهر على الأقل. سيستغرق الأمر من 6 إلى 9 أشهر للعودة التدريجية وبحذر إلى التدريبات القاسية ورفع الأثقال.